هارفارد عملوا تجربة على فارين حوامل. كل فارة كانوا بيأكلوها أكل معين، ولما ولدوا قدموا كل الأكل للفئران الصغيرة اللي جت، فكان كل فار صغير بياكل نفس الأكل اللي أمه كانت بتاكل منه وهي حامل فيه. دي تجربة جت وهتقول لنا إن آخر 3 شهور حمل الجنين بيتأثر بأكل الأم، كمان بيحس بطعمه. ومن هنا بيجي سؤالك: إيه هي يا دكتور المأكولات والمشروبات اللي أقدر أتناولها في شهور حمل الأخيرة عشان تعزز من صحتي وصحة البيبي؟ تعالي معايا في رحلة ال3 شهور ونشوف هتاكلي إيه وتشربي إيه كل شهر. في شهرك السابع بيزداد موضوع حرقان المعدة بشكل كبير، عشان كده لازم نحاول ننظم وجباتنا بحيث تكون وجبات صغيرة ممكن كتيرة وعلى مدار اليوم. يعني ممكن تاكلي من 6 ل7 وجبات مثلا. ايوه بس قلنا صغيرة، بلاش اكل دسم ومقلي كتير. معلش استحملي وقضيها خضار سوتيه. في شهرك الثامن هتزداد مشكلة الانتفاخ والامساك. ايوه، ما هو الحمل مش بالسهل برضه، ده نتيجة ان الرحم بيضغط على الامعاء، ودي حلها ان احنا نزود الالياف في اكلنا شويه زي الفواكه والخضروات، ونتجنب البقوليات والبيبسي وغيرها من المشروبات الغازيه على قد ما نقدر. وطبعا بنكتر من شرب الميه كتير. في الشهر التاسع الحمد لله وصلنا الخرطوم. الحمد لله على السلامة، احنا وصلنا الخرطوم. هنزود في اكلنا الاطعمه اللي فيها حديد، وده من خلال بروتين صحي زي الفراخ، المكسرات، اللحوم الحمراء اللي ما فيهاش دهون. اكل الفاكهه فيه فيتامين سي بيساعد على امتصاص الحديد زي الكيوي والفراوله والبرتقال، ده لو انت حامل في الشتاء. كمان نزود الاكل اللي فيه الكالسيوم زي الزبادي واللبن، ونتجنب الاملاح خالص، ونكتر من الخضار والفاكهه وشرب الميه. في اكل ممنوع تماما اثناء فتره الحمل وخصوصا في شهرك التاسع، زي كل الاكل الدسم اللي قلنا عليه من شويه، الاكل المملح والسبايسي واللحوم المصنعه والمدخنه اللي فيها دهون عاليه، الاسماك النيه والمش مطبوخه كويس زي السوشي والفسيخ. كمان الكافيين، تشربي كوبايه قهوه او شاي واحده بس في اليوم. انا عارف انها رحله صعبه ومتعبه وشاقه في كل مراحلها، بس لما بتيجي لحظه الولاده وتقومي بالسلامه انت والبيبي كل شيء بيهون، واحنا معاكي في كل مرحله من مراحل الرحله دي لحد ما تقومي بالسلامه.